المغاربة والله غير تهلاو فينا، بارك الله فيهم. خاوتنا ماشي بالون، دينا 90 دقيقة ربحونا بصحتهم يا خويا، بارك الله فيكم. رانا في بلادنا، حسينا روحنا في بلادنا، وبارك الله فيكم يا اخو، يعطيك والله يحفظكم وحلوا لنا الحدود، هذا ما كان، ولوا دولة واحدة ان شاء الله. الله يحفظكم، oui. عليكم، تحية لجميع التسريبات ان شاء الله ديال 2025. مرحبا بجميع الجماهير ديال الجزائر تحت شعار خاوة خاوة، ما كاين عداوة الحمد لله. كان كيف كيعرف الجميع ان واحد العلاقة كتربط كبيرة ما بين الجمهور ديال الرجاء والجمهور ديال المولودية. ان شاء الله هذيك العلاقة غتكبر، ومرحبا باي جزائري كيف ما بغى يكون النوع ديالو. و message لهذوك الجزائريين اللي كيسبوا، و message للمغاربة اللي شي وحدين في المغاربة اللي كيهدوا بالجزائريين، ما كاينش اللي غيأذي اي جزائري، ومرحبا باي جزائري ان شاء الله في المغرب. المغرب بلد الامن والامان، وتحية للجميع. هذا الفيديو كيأكد بان المغاربة صحيح جاوي عالميين عالميين خويا العزيز، عالميين. او ماشي خلي يهضر عليهم ولا ما يبينوا خويا العزيز، او تشوف بعينك وتسمع بودنك. صراحة المباراة كانت صعيبة وكانت قوية وكانت مليحة. صراحة الجمهور تاع المولودية فرح بالأداء، لأن المولودية كانت تقدم أداء اللي هزيل جدا وأداء ماشي مليح بزاف، ولكن اليوم صراحة إقصاء مشرف نوعا ما نقدروا نقولوا 1-0. ربحنا رجاء كما نقولوا فريق كبير، ورغم ذلك تأهلت الرجاء، ونقولوا مبروك عليهم التأهل وحظ موفق. وخاوتنا نتمناو هما اللي يديو هاد la coupe، وديما خاوة خاوة، نحبوا مولودية ونعزوا الرجاء وما كاين غير الحب. كلا جماهير الرجاوية غنية التعريف، ماشي انا باش نهضر عليها، الجمهور تهضر على روحه، تيفوات، اهازيز، كراكاجات، كل شيء. تحية لهم كبيرة، ونتمناو ديما يكونوا هكا ويشرفونا، وديما احنا خاوه خاوه. مبروك على خوتنا الرجاء العالمي، وان شاء الله نتلاقاو في نهائي كاس افريقيا. استقبال ولا اروع، ما كناش نقارعوا استقبال كيما هذا، ومرحبا بكم في الجزائر. بالنسبة للمباراة لا غالب، الحاكم ظلمنا وما بغاش يروح للفار، راكم تشوفوا كي دايرة. والله يحفظكم وحلوا لنا الحدود، هذا ما كان، ولوا دولة واحدة ان شاء الله. الله يحفظكم، oui. احنا شوف رانا من المغرب يعني نوصل message للادارة تاع مولوديه، منها سوناطرا كاع ما ناش ملاح، ما راهيش الادارة ماهيش تمشي. l'équipe هادي مولوديه c'est انا قريب 100 سنة، وخوتنا الرجاويه بارك بالبركة عليهم، وان شاء الله يدوها finale، ان شاء الله يدوها لكاس محمد السادسة، وتهلاو فينا وضيفونا وكبروا بينا، وبارك الله فيهم، ومرحبا بكم عندنا في الجزائر. بدون تعليق، ماشي راح نقول لك الاستقبال parce que راني في بلدي شغل راني في الجزائر مانيش في المغرب، راني في بلدي ال deuxième، هذا صح بلدي ال deuxième. احنا فرقت بينا تاريخ الحدود، بصح احنا المغرب والجزائر ماشي بالدابا برك، من بكري حنايا خاوه خاوه. ومباراة تاع اليوم راكم شفتوا مولودي، الله غالب on a fait un grand match، on a gagné 1-0. الله غالب ما مشاتش معنا في l'aller مع المشاكل تاع الفريق تاعنا، ونتمناو ان شاء الله للرجاء الكاس هما يهزوها، ونهار الاربعاء باش نمشيو نشجعوهم contre الجيش الملكي في الرباط ان شاء الله. راح تلعبوا في مباراة تاع ال championnat باش نمشيو ان شاء الله، وان شاء الله تدوها ال championnat وتستاهلوا. الوداد ما تبكيوش، الرجاء نحبوهم، الله غالب هذه تجوزها، والله غنحبوهم رجاء ومولوديه خاوه خاوه. خويا خرجنا بشرف على كل حال 1-0. bon ان شاء الله حنايا ان شاء الله plus tard واحد يخمم plus tard، ويعطيكم الصحة انتم راكم والله غير حسينا روحنا انا في الجزائر خويا العزيز. رائع، احسن تنقل في الحياة، احسن جمهور واحسن خاوه، الله يدوم اخوه ان شاء الله. احنا في الجزائر ما عندناش خاوه، لا جزائرية مولوديه وحدانية، احنا وحدنا في الجزائر. مولوديات ما يحبوها، نادي الشعب، ونادي الشعب والراجل رجال يعرفوا الرجال، والراجا خاوتنا، وان شاء الله تدوم الاخوة وتدوم المحبة بيناتنا ان شاء الله. ديما راجا وديما مولوديه، نحبوا مولوديه ونعزوا الراجا، واللي ما حملهاش غير يبعدنا. يا خويا يعطيهم الصحة، استقبلونا أحسن الاستقبال، وكما يقول لك حطونا فوق راسهم ملي جينا لهنا، يعطيهم الصحة. Bon النتيجة كما يقول لك نتيجة الذهاب كانت حتعثر على المولودية، خاصة على الناس اللقاءات ما ربحناش. حنا نستناو la surprise ان شاء الله من l'équipe تاعنا اليوم وتكون نتيجة، وان شاء الله اللي يروح من بين الرجاء والمولوديه هو اللي حيتوج بهذا الكاس ان شاء الله، ويعطيكم الصحة. شوف الصداقة تاع بين المولودية والرجاء من بكري، من بكري نتعارفوا، من بكري نتحابوا. وكما يقول لك هاد الصداقة زاد طورت ما هي هاد المباراة زاد طورت الصداقه، حيت استقبلناهم احسن استقبال، وكما يقول لك واحد ما كاع باتوا في ديورنا هنا، كيف كيف هنا تهلاو فينا، وكل واحد عرضنا لبيتو، ويعطيهم الصحه، وان شاء الله نتلاقاو بهم في Coupe d'Afrique لما لا. خوتنا المغاربة حطونا فوق الراس، والله غير بارك الله فيكم، الحمد لله، بارك الله فيكم. كل سهل جانا، كل سهل، سهلوا لنا كلش حتى لحقنا الستاد. لا لا، بارك الله فيكم. نهضروا على العلاقه، parce que من البكري معروفه، اكثر من الخاوه، اكثر من الخاوه. هذيك هي. خونا الرجاوي جاب لي ورقة في 5 دقائق، والله قلت برك ما عنديش ورقه، جاب لي ورقه. خوتنا رايحين معايا دراري، انا ثلاثه. خونا شاوة، مرحبا بك في اي وقت. خاوه خاوه، ماشي عداوه. Bah écoutez, je suis contente, c'est la première fois que je viens ici pour assister au match de MCA. Voilà, merci. Bah écoutez, je viens d'arriver, donc laissez-moi le temps de voir les choses. Le public, ouais, il est nombreux, hein. Il est nombreux.